بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الواسع الوهاب وهو العزيز الجبار، ليس كمثله شيء وهو العزيز الجبار، ليس كمثله شيء وهو الواسع الحكيم، ليس كمثله شيء وهو القوي العزيز، ليس كمثله شيء وهو القوي العزيز، ليس كمثله شيء وهو الواسع الوهاب، ليس كمثله شيء وهو العلي الكبير، ليس كمثله شيء وهو الحفيظ الجليل، ليس كمثله شيء وهو الأحد الصمد، ليس كمثله شيء وهو الولي الحميد، ليس كمثله شيء وهو القادر المقتدر، ليس كمثله شيء وهو العليم الحكيم، ليس كمثله شيء وهو الغفور الودود، ليس كمثله شيء وهو العزيز الجبار، ليس كمثله شيء وهو الواسع الحكيم، ليس كمثله شيء وهو القوي العزيز، ليس كمثله شيء وهو الواسع الوهاب، ليس كمثله شيء وهو العلي الكبير، ليس كمثله شيء وهو الحفيظ الجليل، ليس كمثله شيء وهو الأحد الصمد، ليس كمثله شيء وهو الولي الحميد، ليس كمثله شيء وهو القادر المقتدر، ليس كمثله شيء وهو العليم الحكيم، ليس كمثله شيء وهو الغفور الودود. اللهم أنت الفاضل هو الفاضل، يا فاضل تفضلت بالفضل، والفضل في فضل فضلك يا فاضل. اللهم أنت الفاضل هو الفاضل، يا فاضل تفضلت بالفضل، والفضل في فضل فضلك يا فاضل. اللهم أنت السميع هو السميع، يا سميع تسمعت بالسمع، والسمع في سمع سمعك يا سميع. اللهم أنت اللطيف هو اللطيف، يا لطيف تلطفت باللطافة، واللطافة في لطافة لطافتك يا لطيف. اللهم أنت الغفار هو الغفار، يا غفار غفرت بالمغفرة، والمغفرة في مغفرة مغفرتك يا غفار. اللهم أنت المنان هو المنان، يا منان تمننت بالمنة، والمنة في منة منتك يا منان. اللهم أنت المنان هو المنان، يا منان تمننت بالمنة، والمنة في منة منتك يا منان. يا سلام تسلمت بالسلام، والسلام في سلام سلامك يا سلام.
اللهم أنت الفاضل هو الفاضل، يا فاضل تفضلت بالفضل والفضل في فضل فضلك يا فاضل. اللهم أنت السميع هو السميع، اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. وهو الواسع الوهاب، وهو العزيز الجبار، ليس كمثله شيء وهو العزيز الجبار، ليس كمثله شيء وهو الواسع الحكيم، ليس كمثله شيء وهو القوي العزيز، ليس كمثله شيء وهو القوي العزيز، ليس كمثله شيء وهو الواسع الوهاب، ليس كمثله شيء وهو العلي الكبير، ليس كمثله شيء وهو الحفيظ الجليل، ليس كمثله شيء وهو الأحد الصمد، ليس كمثله شيء وهو الولي الحميد، ليس كمثله شيء وهو القادر المقتدر، ليس كمثله شيء وهو العليم الحكيم، ليس كمثله شيء وهو الغفور الودود، ليس كمثله شيء وهو العزيز الجبار، ليس كمثله شيء وهو الواسع الحكيم، ليس كمثله شيء وهو القوي العزيز، ليس كمثله شيء وهو الواسع الوهاب، ليس كمثله شيء وهو العلي الكبير، ليس كمثله شيء وهو الحفيظ الجليل، ليس كمثله شيء وهو الأحد الصمد، ليس كمثله شيء وهو الولي الحميد، ليس كمثله شيء وهو القادر المقتدر، ليس كمثله شيء وهو العليم الحكيم، ليس كمثله شيء وهو الغفور الودود. اللهم أنت الفاضل هو الفاضل، يا فاضل تفضلت بالفضل والفضل في فضل فضلك يا فاضل. اللهم أنت الفاضل هو الفاضل، يا فاضل تفضلت بالفضل والفضل في فضل فضلك يا فاضل. اللهم أنت السميع هو السميع، يا سميع تسمعت بالسمع والسمع في سمع سمعك يا سميع. اللهم أنت اللطيف هو اللطيف، يا لطيف تلطفت باللطافة واللطافة في لطافة لطافتك يا لطيف. اللهم أنت الغفار هو الغفار، يا غفار غفرت بالمغفرة والمغفرة في مغفرة مغفرتك يا غفار.
اللهم أنت المنان هو المنان، يا منان تمننت بالمنة والمنة في منتك يا منان. اللهم أنت المنان هو المنان، يا منان تمننت بالمنة والمنة في منتك يا منان. يا سلام تسلمت بالسلام والسلام في سلامك يا سلام. اللهم أنت الفاضل هو الفاضل، يا فاضل تفضلت بالفضل والفضل في فضلك يا فاضل. اللهم أنت السميع هو السميع. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. وهو الواسع الوهاب، وهو العزيز الجبار، ليس كمثله شيء وهو العزيز الجبار، ليس كمثله شيء وهو الواسع الحكيم، ليس كمثله شيء وهو القوي العزيز، ليس كمثله شيء وهو القوي العزيز، ليس كمثله شيء وهو الواسع الوهاب، ليس كمثله شيء وهو العلي الكبير، ليس كمثله شيء وهو الحفيظ الجليل، ليس كمثله شيء وهو الأحد الصمد، ليس كمثله شيء وهو الولي الحميد، ليس كمثله شيء وهو القادر المقتدر، ليس كمثله شيء وهو العليم الحكيم، ليس كمثله شيء وهو الغفور الودود، ليس كمثله شيء وهو العزيز الجبار، ليس كمثله شيء وهو الواسع الحكيم، ليس كمثله شيء وهو القوي العزيز، ليس كمثله شيء وهو الواسع الوهاب، ليس كمثله شيء وهو العلي الكبير، ليس كمثله شيء وهو الحفيظ الجليل، ليس كمثله شيء وهو الأحد الصمد، ليس كمثله شيء وهو الولي الحميد، ليس كمثله شيء وهو القادر المقتدر، ليس كمثله شيء وهو العليم الحكيم، ليس كمثله شيء وهو الغفور الودود. اللهم أنت الفاضل هو الفاضل، يا فاضل تفضلت بالفضل والفضل في فضلك يا فاضل. اللهم أنت الفاضل هو الفاضل، يا فاضل تفضلت بالفضل والفضل في فضلك يا فاضل. اللهم أنت السميع هو السميع،
يا سميع تسمعت بالسمع والسمع في سمع سمعك يا سميع. اللهم أنت اللطيف هو اللطيف، يا لطيف تلطفت باللطافة واللطافة في لطافة لطافتك يا لطيف. اللهم أنت الغفار هو الغفار، يا غفار غفرت بالمغفرة والمغفرة في مغفرة مغفرتك يا غفار. اللهم أنت المنان هو المنان، يا منان تمننت بالمنة والمنة في منتك يا منان. اللهم أنت المنان هو المنان، يا منان تمننت بالمنة والمنة في منتك يا منان. يا سلام تسلمت بالسلام والسلام في سلام سلامك يا سلام. اللهم أنت الفاضل هو الفاضل، يا فاضل تفضلت بالفضل والفضل في فضلك يا فاضل. اللهم أنت السميع هو السميع. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني.